السلام عليكم. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. ان شاء الله اليوم كي شفتوا معايا غادي نوجد معاكم غوسات ديال لي كريب مالحين بطريقه الكانينولي معمرين. كي كتشوفوا معايا المقادير، عندي نص لتر ديال الحليب، غادي نزيد عليه نص لتر ديال الماء، عندي 4 ديال البيضات، عندي 100 غرام ديال الزبده، عندي 500 غرام ديال الدقيق، وعندي 100 غرام ديال السكر وشويه ديال الملحه. في اناء كي كتشوفوا معايا غادي نهرسوا 4 البيضات ديالنا، غادي نخلطوهم جيدا، وغادي نزيد عليهم قبيصه ديال الملحه ونخلط كل شيء. من بعد غادي نزيد السكر ونخلطوا جميع العناصر. انا يعني غادي نخرج من هذه الكميه لي كريب مالحين ودي كريب حلوين. كي شفتوا هنا يعني خديت الحليب دفيته مع الزبده باش تذوب ليا، وزدت عليهم يعني درت نص لتر ديال الحليب ونص لتر ديال الماء، زدت العناصر السائله كامله، ومن بعد عندي 500 غرام ديال الدقيق اللي غربلت وخلطتها جيدا. كي كتشوفوا معايا غنخلي لي كريب ديالي يرتاحوا واحد المده ديال 10 دقائق 15 دقيقه ونبداو نطيبوا فيهم. المهم غادي نستمر يعني بنفس العمليه، راكم عارفين كلشي عارف كيطيب لي كريب، وفي نفس الوقت راني كنوجد لاصوص بيشاميل اللي غادي نستعمل في العماره. كي شفتوا هنايا عندي معلقه كبيره ديال الزبده، ولا 50 غرام نقولوا ديال الزبده، زدت عليها معلقه كبيره ديال الدقيق، وكتشوفوا كنخلطوها مزيان حتى داك الدقيق كيتشرب لينا ديك الزبده كلها اللي عندنا. ومن بعد غادي نضيفوا الحليب، غادي نضيف غير كميه قليله على ما تطلق ليا داك الدقيق كله، يعني باش ما يبقاوش يعني هكا دوك متكورين عندي تيطلق لي مزيان. وغادي نزيدو كل واحد والكميه على حساب عدد الاشخاص وعلى حساب شنو بغيتو توجدوا. تقدري ديري نص لتر د الحليب وتضاعفي، يعني ديري جوج اولا معلقه كبيره ونص، اولا ديري غير يعني 4 لتر ديال الحليب وغادي وديري غير معلقه كبيره. المهم غادي نعمرها انايا لي كريب، غادي نعمرهم بالبصله وبلي شامبينيون والفرomاج ولا صوص بيشاميل وملحه والبزار. هادشي اللي غادي نستعمل للحشوه الاولى. من بعد ضفت الحشوه الثانيه، ولكن لقيت باللي المقطع ما تصور ليش، ما عرفتش فين كاين. عمرت من بعد حتى لي زيبينار والبصله، شحرت لي زيبينار والبصله وخلاص الفرomاج وشحرت كتشوفوا معايا هنا البصله غنشحرها بزويته وملحه والبزار، وغادي نزيد عليهم لي شامبينيون. تقدروا ديروا لي شامبينيون طريين، تقدروا ديروا يعني الفطائر المعلبه على حساب شنو متوفر. كيجيو غزالين، كيجيو زوينين، ويعني مره هكا الواحد لا بغى يغير. انا درتهم حيت كان داك البانكيك داي وما عرفتش يعني وشنو. المهم قلت غادي نديرهم بهذه الطريقه حيت شحال هادي ما درتهمش لولادي، وقلت هذه هي المناسبه. المهم على ما تشحر لينا البصله مزيان ونضيفوا ليها لي شامبينيون ديالنا. بالنسبه للعماره الثانيه اللي غادي نستعمل نفس الطريقه، غنشحر البصله بالملحه والبزار وزويته، وغادي نزيد عليها لي زيبينار. راه دغيا تتشحر ليا البصله مزيان دغيا كيطيبوا لي زيبينار صافي، وهذوك باش غادي نعمر حتى هما. المهم كتشوفوا معايا غنخلي لي شامبينيون ديالنا يدخلهم الطياب مزيان ويطلقوا داك الماء ديالهم ويتشحروا، وفي نفس الوقت راه لا بيشاميل طابت لينا وجدات. نطفيو عليها منين تحسوا بها يعني اختارت، راه كلشي كيعرف يدير لا بيشاميل، غير بغيت نوريكم هكا المراحل وكيفاش كننظم الوقت صافي. وهذه هي الكميه اللي خرجت ليا يترو يعني يترو مخلطه، نص حليب ونص ماء و500 غرام ديال الدقيق، 4 البيضات. هادشي اللي خرجت لي ديال لي كريب. ومن بعد غادي ندوزو العمليه ديال التعمار. غنعمرهم على طريقه يعني غادي نغولي هكا كانيلوني. درت العماره الاولى ديال لي شامبينيون والبصله، كتشوفوا معايا. علاش زدت العماره الثانيه صراحه حيت ما كانش العماره الاولى ما كانتش غتعمر لي الكميه كامله. ومن هاد العجينه كلها ديال لي كريب راني نقصت شويه، خليتهم للكوتي، وهادو درتهم صوبتهم باش نتغداو بهم. كتشوفوا درت العماره اللي عندي ودرت لا بيشاميل هكا نص معلقه صغيره. بالنسبه لا بيشاميل حاولوا تخليوا الكميه اللي غادي تستعملوا من بعد، يعني عمروا غير شويه باش تلقاو ما ديروا من الفوق من بعد.
بالنسبة لي كريب اللي غيديرهم غير يعني يدير لا غوسيت غير باش يدير يعني هاد لو بلا هذا مالح، ينقص من كمية ديال السكر، يدير غير اولا ما يديرش كاع السكر اللي بغا ينقص السكر في مرة. انا غير حيت نقصت يعني نقصتو بغيت من لي كريب يعني الكوتي وبغيتهم حتى للغدا، داكشي علاش درت السكر. سينو غير الملحة وبلا سكر راه كيجيو زوينين. هنايا العمارة الثانية درت لي زيبينار شحرتهم قلت لكم والبصلة لا بيشاميل والفرomاج صافي، وكندرو ليهم هكذا يعني كيجيو غولي طوالين. الشكل ديال الطريقة باش بغيتي تدوريهم ولا تلويهم تيبقى راجع ليك، يعني ماشي شي طريقة معينة على حسب المول اللي عندك وعلى حسب الكمية اللي عندك. ولكن بهذه الطريقة جاو غزالين وقلت نشاركهم معاكم. نتمنى ان شاء الله الوصفات نال الاعجاب ديالكم. جربوهم، هما شوية تياخذوا الوقت ولكن زوينين، يعني اللي بغى يغير مرة هكا في الوجبات كيجيو زوينين وتبارك الله كيشبعوا يعني. كتحسي بها عامرة بالخضرة، لي زيبينار لي شامبينيون، وبطبيعة الحال كترافقي هاد لو بلا بشي سالاد ولا اللي بغيتي اون سوب ولا اللي متوفر صافي. وكنستمروا بنفس الطريقة حتى كنساليو نفس الكميه كلها. كي شفتو هادو جمعت لهم الجناب ديالهم وعذروا ليتهم حيت المول هكا يعني العبار ديالو هادشي اللي غادي يهز يعني بهاد الطريقه اللي غادي يهز ليا كامل. كي كتشوفوا معايا كنستمروا بنفس الطريقه، كنساليو الكميه كلها اللي عندنا ديال لي كريب وكنعمرها بالعماره اللي عندنا صافي. وكنديروا من بعد لاصوص بيشاميل كي كتشوفوا معايا بهذه الطريقه. اللي بغيت نقول لكم هو لاصوص بيشاميل فاش تطفيو عليها وتكون واجده ليكم بقاو باستمرار نتوما كتحركوها، ما تخليوش ديك يعني داك السطح ديالها يقصاح. نتوما مره وانتوما تتحركوها باش تبرد لكم باش يعني تستعملوها وما ما يتكونوش فيها ظروفه هكا اللي قاصحين صافي. غنستمر بنفس العمليه، ندير لاصوص بيشاميل اللي بقات لي من الفوق ونزوقها بالفرomاج حتى هو هكا من الفوق صافي. وندخلها للفرن لمده ديال 15 20 دقيقه، غير الوقت اللي يسخنوا لينا لي كريب وراه كلشي طايب ويذوب الفرomاج. و نقدموا الطبق ديالنا مرافق مع سلطه ولا مع شوربه. نتمنى الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم. كانت هذه الطريقه باش ونتمنى تجربوها وان شاء الله غادي تعجبكم. السلام عليكم ورحمه الله.